تبدأ الحياة ويبدأ يوم جديد بنشر نوره الوضاء في كل مكان ليضيء الطريق أمام تلك الخطوات التي تسعى من أجل تحقيق هدف هذا الإنسان الذي وجد في هذا المكان، حيث لا بد له أن يكون هنا ليستنير من كل الأنوار التي تضيء من حوله، وإلا سوف يعيش حياة بدايتها الانحراف ونهايتها الشقاء والحرمان. لذا فإن الجميع هنا وفي كل مكان يحرص وبشدة على تعليمه وتنويره وتحقيق متطلباته ورغباته والمحافظة عليه من المخاطر والأشرار والاستفادة من أفكاره ومواهبه وإبداعاته قدر الإمكان، ليكون النور الذي سيضيء الطريق أمام من سيخلفه في كل زمان. تولي مملكتنا الرشيدة الطالب عناية فائقة، لأنه رجل المستقبل وهو محط آمالنا جميعا بإذن الله تعالى في الريادة والقيادة في المستقبل. إذا علينا أن نوليه اهتماما كبيرا لكي يصبح بإذن الله تعالى رجلا نافعا يقود إلى أن نتسنم بإذن الله ذرى المجد والرفعة في هذا الوطن، وليبقى وطننا بإذن الله تعالى منارا ونبراسا يشار إليه بالبنان، وتبقى لنا بإذن الله مكانتنا ومكاننا تحت الشمس. ومن منطلق هذه البداية بأهمية الطالب والحرص عليه من الجميع في هذه المدرسة وفي كل المدارس، هل نحن قادرون على أن نكتشف حالة التناقض والازدواجية في السلوك والأخلاق والمعاملات والتفكير والشعور لديهم؟ وهل هم قادرون على أن يدركوا هذا التناقض وما يترتب عليه من مخاطر؟ يتعرض الطالب بالفعل لمشكلات متعددة، خاصة في مرحلة المراهقة العمرية، ومن أهم المشاكل التي يتعرض لها السرحان، التمرد على السلطة الوالدية وعلى أنظمة المدرسة وعلى تعليمات المدرسة، العناد، الكذب، السرقة، الغيرة، الخجل، الانكفاء، الانطواء، النشوء، الشمة، الإهمال الدراسي، التقاليع. ومن أهم وأخطر هذه المشكلات هي مشكلة التدخين. كانت بداية ظهور التدخين مع البداية التي كشفت للعالم القديم العالم الجديد على يد الرحالة الشهير كريستوفر كولومبوس في عام 1492 للميلاد، حيث لاحظ أن بعض سكان سلفادور يدخنون التبغ، كما وجد الهنود الحمر في جزر البحر الكاريبي يدخنون الطباق ويستخدمونه في الطقوس الدينية ويعتقدون أن له فوائد علاجية، ولربما كان هذا الاعتقاد هو السبب الحقيقي في انتشاره في أوروبا في القرن السادس عشر.
ولقد دخل التبغ إلى شرق الوطن العربي عن طريق تركيا في القرن ال17، ثم إلى المغرب العربي بواسطة بعض التجار، ثم إلى باقي الدول العربية. وهو اليوم معروف بأشكال متعددة، منها السجائر العادية وهي الأكثر شيوعا، والسيجار والغليون والشيشة والنشوء، وغيرها من الأشكال التي انتشرت في كثير من دول العالم، واتسعت دائرتها لتشمل ملايين الأفراد في مختلف المستويات الاجتماعية والعمرية. وبهذا أصبح عدد مستخدميها أكثر من مليار مدخن في مختلف دول العالم، وبلغ عدد الدول المنتجة للتبغ 120 دولة، حيث تنتج الدول النامية ما نسبته 64% من الإنتاج العالمي، ويصنع يوميا حوالي 15 مليار سيجارة، حظ كل إنسان منها سيجارتين. والفئة المستهدفة بالتدخين هم طبقة المراهقين، الذين يدخل منهم إلى عالم التدخين 90,000 مراهق يوميا، وأن 85% ممن دخن في العالم كانت أعمارهم قبل 18 عاما. وفي مملكتنا الغالية بلغت نسبة المدخنين من الرجال 47%، أما النساء فبلغت 12% منهن مدخنات. والله الوقوع في هذه العادة الخطيرة أكتر شيء سببها هو إن الطالب بيحب نوع من التقليد، بيجي له نوع من التقليد. هو بيشوف احيانا، بيشوف الافلام، بيشوف المسلسلات، بيشوف الممثلين بيدخنوا، بيبدا ان هو يعني عايز يقلدهم، بيختلط بشباب غير صالحين يعرضوا عليه التدخين، وربما في الاول طبعا بيعرضوها كده كنوع من الهديه او بتاع، لكن بعد كده لما بيبدا يتعود عليها وبيبدا يدخل في مساله التدخين خلاص بتتمكن منه، يبدا هو بقى يشتري الدخان بنفسه، ويبدا بقى ان هو احيانا في البيت يبقى طبعا بيخبي عن الاب والام علشان ما يعرفوش هو بيعمل ايه، لكن بيفتضح امره فيما بعد، وبيبان فعلا بعد ما يكون خلاص بقى دخل في ان اصبح الدخان عاده من عاداته السيئه اللي ما يقدرش يستغنى عنها. في أي مرحلة تدرس؟ أنا طالب أدرس في المرحلة الأولى ثانوي. أنا طالب أدرس في ثالث متوسط. حدثني عن بداياتكم مع التدخين، متى بدأت في التدخين؟ بدأت التدخين وأنا في صف أولى متوسط. بدأت التدخين وأنا في صف 5 ابتدائي. من الذي أثر عليك حتى وقعت في التدخين؟ والله أثر علي أصحابي. من أثر علي والدي. هل تدخن أمام أصحابك وزملائك؟ في الغالب أدخن معهم. أحيانا أدخن معهم. هل سبق أن أدخلت أو هربت سجائر إلى المدرسة؟ أكثر من مرة. لا، أنا أدخن مع أصحابي. لقد بدأوا ووقعوا في فخ هذه الآفة الخطيرة وأصبحوا كذلك، وتوهموا بأن السعادة هي في الحال التي هم عليها. فهل هم اليوم رفقاء سوء، أم أنهم أناس بريئون يحتاجون لمن يمد لهم يد العون؟ كيف سيكون شعورهم إذا اكتشفوا في يوم ما أن بدايتهم كانت نحو الطريق الخطأ؟ وكيف كانت البداية التي انطلقوا منها ليجدوا أنفسهم أسرى لهذا السم المميت؟
الطالب المثالي على مدارس الأبناء فات عن الوالد. المدارس معاقل التربية، والطالب لا يبدأ التدخين من المدرسة، وإنما يسمع عن التدخين من بعض زملائه ومن العاملين أحيانا بالمدرسة، ويرى نماذج تمارس عادة التدخين أمامه فيحب أن يقلدهم لأنه في هذا السن ميال للتقليد. ومن الممكن إذا وقع طالب في عادة التدخين واكتشفت المدرسة بأن الطالب مدخن، فبإمكان المدرسة حقيقة أن تطبق بعض التكنيكات وبعض الاستراتيجيات وبعض الفنيات لمعالجة هذه الحالة، ومثل ذلك الإرشاد العقلاني الانفعالي، التعاقد السلوكي، النمذجة، التحسين التدريجي، الغمر، السلوك التوكيدي، وما شابه ذلك من استراتيجيات، وأهمها على الإطلاق التعزيز بكافة أنواعه. في الحقيقة سخرت وزارة التربية والتعليم كافة جهودها وطاقاتها لرفع مستوى النشاط بمدارس المملكة العربية السعودية. طبعا وذلك من خلال وضع خطط زمنية وبرامج مستقبلية، على سبيل المثال للحصر البرامج الرياضية، البرامج العلمية، والبرامج الثقافية. طبعا الفئة المستهدفة من هذه البرامج وهذه الأنشطة سواء كانت صفية أو لا صفية هم أبناء الطلاب. الهدف من ذلك اكتشاف مواهبهم العقلية، قدراتهم الذهنية، مواهبهم البدنية. فلذلك أنا أهيب بجميع زملائي رواد النشاط بأخذ هذه البرامج وهذه الأنشطة وتطبيقها وأخذها بعين الاعتبار، خاصة البرامج الرياضية لما لها من أثر وانعكاس واضح على صحة وعقول أبنائنا الطلاب. أبنائنا الطلاب، أبنائنا الطلاب، أبنائنا الطلاب، أبنائنا الطلاب، أبنائنا الطلاب، أبنائنا الطلاب. أصبح لتنوع الأنشطة الرياضية عاملا أساسيا في تكوين الشخصية المتكاملة للطلاب، التي تجعلهم محصنين بإذن الله تعالى من الآفات الخطيرة التي تهدد صحتهم وحياتهم. ما الذي يسبب فئات أكثر على مستوى العالم؟ هل هي حوادث السيارات أم التدخين أم الحروب؟ أعتقد التدخين. والله أعتقد حوادث السيارات أكثر وفية العالم. والله أعتقد التدخين. والله أعتقد الحروب. على ما أظن أنه التدخين. أتوقع أن حوادث السيارات أكثر وفيات في العالم. والله أتوقع أنه التدخين. أعتقد أنه التدخين. على ما أعتقد أنه التدخين. الحروب بلا شك. أنا ما أعتقد أنه التدخين لأنها ظاهرة سيئة منتشرة. وحينما نقوم بجلب علبة سجائر وكأس من الماء، ثم نقوم باستخراج سيجارة واحدة فقط، ونقوم بفتها جيدا واستخراج كل كمية التبغ التي بداخلها، فإن هذه الكمية القليلة والتي لا تساوي سوى 10 جرامات فقط، إذا ما وضعت وسكبت في كأس من الماء وخلطت جيدا، فإن هذا الخليط لو شرب دفعة واحدة لكان كافيا لقتل إنسان بالغ على الفور في غضون ساعات معدودة. طبعا هو السجاير بالذات فيها مواد خطيرة جدا، مواد سامة جدا للجسم، يمكن عدوها يمكن تتعدى 4000 مادة، كلها عبارة عن مواد هيدروكربونية. المواد دي أخطرها طبعا مادة النيكوتين، أخطرها مادة القار، في غازات بتنبعث سامة زي غاز أول أكسيد الكربون، غاز ثاني أكسيد الكربون،
طبعا المواد دي كلها مواد خطيرة جدا، ومنها مواد مسرطنة فعلا، وأثبتت التحاليل أو أثبتت الفحوصات الطبية على مدى السنين الطويلة إن فعلا الدخان بيؤدي إلى الإصابة بسرطان، سرطان اللثة، سرطان الشفة، سرطان اللسان، سرطان الحنجرة، سرطان الشعب الهوائية، سرطان الرئة، حتى سرطان المعدة ممكن ينشأ عن التدخين. ولقد تم اكتشاف أكثر من 4000 مادة سامة في التبغ، منها 250 مادة تلحق ضررا مباشرا بصحة الإنسان، وأكثر من 50 مادة تسبب السرطان. ورغم هذه السموم الخطيرة الموجودة في التبغ، فإن معظم الأضرار لا تظهر على المدخن إلا بعد مرور أعوام أو عقود من الزمن. وأكدت الإحصائيات العالمية الأخيرة أن عدد المتوفين من أثر التدخين بلغ عددهم 5 ملايين متوفي سنويا، وفي عام 2030 للميلاد سوف يصبح عدد المتوفين 10 ملايين متوفي. وبهذا فإن عدد الوفيات في اليوم الواحد يبلغ 14,000 حالة وفاة، أي بمعدل حالة وفاة واحدة كل 8 ثوان. ونصيب مملكتنا الغالية من هذه الوفيات بلغ 20,000 حالة وفاة سنويا، أي بمعدل 5 أشخاص كل يوم. وعن الإحصاءات العالمية لمرض الإيدز المشهور تبين أن كل حالة وفاة من هذا المرض يقابلها 60 حالة وفاة من أثر التدخين. إن الله عز وجل أحل لعباده الطيبات وحرم عليهم الخبائث رحمة بهم، وقد جاءت نصوص القرآن والسنة على تحريم كل ضار بالجسم أو مؤذن للجار أو متلف للمال. قال جل وعلا: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. وقال جل وعلا: ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. وقد نهى الإسلام عن تضييع المال أو إتلافه، فقال جل وعلا: ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. والله هو التدخين السلبي ده عبارة عن إن الإنسان ما بيدخنش، ولكن بيجلس في بيئة ناس فيها بيدخنوا، يعني ممكن يجلس مع شباب بيدخنوا وهو بيدخنش، أو والده في البيت بيدخن، فبيستنشق الغازات المنبعثة من المدخن بما فيها من الأشياء الضارة بجانب هواء الزفير بتاع الإنسان المدخن، فبيبقى بيحدث يعني إصابة مضاعفة ليه، مش زي المدخن الأساسي. المدخن الأساسي الدخان بس، لكن هو بيستنشق الدخان المنبعث من السيجارة بجانب هواء الزفير بتاع المدخن اللي ربما يكون يحمل ميكروبات أو فيروسات أو أشياء خطيرة ممكن تأذيه أكتر من المدخن الأساسي يعني. أنا أرى أنه من الضروري حمايتنا من المدخنين. المدخن مو بس يضر نفسه، حتى يضرنا احنا معه. والله أنا أشوف أن منعهم تدخين من الأماكن العامة يحطون مخالفات كبيرة على اللي يدخلون فيها. إذا كان أحد أفراد الأسرة يدخن في المنزل فإن جميع أفراد الأسرة في خطر. لماذا يفرض علي ضرر التدخين وأنا لا أدخن؟ أنا أشوف التدخين أكبر ملوثات على الإطلاق، أنه يضر في العمل، في أماكن العامة، إذا كان في مدخن في العائلة كمان في الأسرة يعني. أنا من رأيي أن تكون مدارسنا خالية من التدخين. المدخن لا يضر نفسه فقط بل يضر من حوله عن طريق التدخين السلبي. والله من حقي أني أعيش في أجواء صحية ونظيفة. أنا أرى أن الذي يجلس جنب المدخن ضرره أكثر من المدخن نفسه. العقوبات الشديدة هي أفضل حل لحمايتنا من التدخين. يكفينا كلام المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار، لا ضرر ولا ضرار. وفي استطلاع للرأي أجري ل 116 طالبا في إحدى مدارس مدينة جدة، تبين من خلال نتائجه أن 50% من الطلبة أحد أفراد أسرتهم يدخن التبغ، وأن 50% منهم لديهم أصدقاء يستخدمون التدخين. أما الذين لديهم أصدقاء يدخنون أمامهم فبلغت نسبتهم 44%.
أما الطلبة من غير المدخنين الذين حصل لديهم رغبة أو ميول في التدخين فبلغت نسبتهم 34%. وفي سؤال طرح بالاستطلاع عن الاعتقاد بوجود فوائد للتدخين يرى 5% منهم بأن التدخين له فوائد تعود على صحة المدخن، ويرى 42% منهم بأن التدخين يحسن ويعدل من مزاج المدخن، كما يرى 9% من الطلبة بأن التدخين يعزز من شخصية المدخن بحيث يجعله أكثر أناقة ورجولة. وعن مدى توفر التدخين وسهولة أو صعوبة الحصول عليه يرى 66% منهم أن الحصول على التدخين بكل أشكاله وأنواعه أمر سهل. أما الذين لا يدخنون منهم وعرض عليهم التدخين بالمشاركة أو التجربة من قبل أشخاص مدخنين فبلغت نسبتهم 38%. وحينما سئل الطلبة عن ضرورة مكافحة التدخين يرى 78% منهم ضرورة ذلك. يعني 50% من الطلبة أحد أفراد أسرته يدخن التبغ، فلا شك أن هذه إشكالية كبيرة. لا شك الأب قدوة في بيته، الأخ الأكبر قدوة أيضا لإخوان الصغار، لأنه يحاكيهم في تصرفاتهم وسلوكياتهم، فلا شك أنها سوف تنعكس سلبا على هذا الابن، وبالتالي يمارس هذه العادة السيئة وكأنها عادة يعني طبيعية ممكن يمارسها أي فرد أي إنسان، وتنشأ معه هذه العادة للأسف الشديد يعني مع الأيام. 50% من لديهم أصدقاء يستخدمون التدخين، هذا لا شك أنه يعني أثر سلبي آخر وقدوة سيئة أخرى. يعني الطالب يعني إما في أسرته أو مع أصدقائه، يقول عن المرء لا تسأل عن قرينه، فكل قرين بالمقارن يقتدي. وإذا صحبت القوم فاصحب خيارهم ولا تصحب الردي فتردى مع الردي. يعني الأب أيضا لابد يكون حريص، يعني فرضا أن الابن يعني الأسرة طيبة والأب قدوة حسنة ولا يمارس هذه العادة التدخين، أيضا لابد أن يتابع ابن هذه المرحلة يصاحب من يرافق من الأصدقاء، متابعة ولكن بأسلوب حسن. الحمد لله بواحة من حادي، الحمد لله فتاحة من شادي، محامدا تكررت لربنا نقولها مجملة بالكل معبرة بالفادي. بداية التدخين مرض سرطان ومثل كذا والجسم تعبان، يصير كل يوم زهقان، ما عنده إلا الدخان، الدخان ما يبيد زي الشيطان، يوسوس فيك لين يصير عندك إدمان، الدخان يضعف جسم الإنسان، الدخان هذا لله فيه عصيان، ونصيحتي لكم كان التدخين يسبب الموت بعض الأحيان، وهذا هو الدخان ما له فائدة يا إخوان. وسلامتكم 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 وسلامتكم. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالأب راع في أهل بيته ومسؤول عن رعيته. على الأب أمانة عظيمة تجاه ابنه، عليه أن يعرف من يصاحب، فإذا كان صاحبه وزميله سيء عليه أن ينصحه ويبعده عنه، عليه أن يعرف أين يذهب، فإذا كان يذهب إلى أماكن مشبوهة أو إلى المقاهي عليه أن ينصحه ويوجهه ويمنع عن هذه الأماكن. على الأب أن يصاحب ابنه ويأخذه معه إلى ميادين الحياة، وهي ما تعرف اليوم التربية بالمصاحبة. على الأب أيضا أن يكون قدوة حسنة لأبنائه بالمحافظة على الصلوات الخمس والصدق والأمانة والأخلاق الحسنة. رغم الاحتياطات والتدابير التي تؤخذ في البيوت والمدارس وأماكن العمل وفي أي مكان، فإن ظاهرة التدخين آخذة في الانتشار بشكل ملفت للنظر في السنوات الأخيرة، خاصة بين صغار السن الذين أصبحوا الهدف الأسمى لدى شركات التبغ، والتي تقوم بممارسات خبيثة لنشر ثقافة التدخين باصطياد طلاب المدارس من خلال نشر حملات دعائية عبر الأحداث الرياضية والأفلام السينمائية والحفلات الغنائية وفناني العالم المشهورين. فمن هم أموات اليوم من أثر التدخين؟ أليسوا هم من كانوا بالأمس صغارا في السن
وطلاب مدارس أليسوا هم من خدعوا بصحبة هذا السم القاتل الذي جلب لهم الأمراض وأودى بحياتهم؟ أنا أحد أقربائي توفى من التدخين، وكان يدخن لمدة 16 سنة. بعد ذلك أصبح تقي دم، فرجع المستشفى وتبين لديه سرطان في الرئة. بعد ذلك توفى رحمه الله. أنا خالي كان يدخن، وفي يوم من الأيام كان جاي من العمل وأغمى عليه ونقلناه للمستشفى، توفي هناك الله يرحمه. وبين لنا الطبيب أن السبب الرئيسي هو التدخين. زوج خالتي كان يدخن بشكل قوي لأن جاه مرض وضعف جسمه لدرجة أنه ما عاد يقدر يقوم، وراح المستشفى تنوم فيها كم شهر بعدها مات الله يرحمه. جدي الله يرحمه كان ينوم في الدخان، فأغمى عليه وديناه المستشفى وتوفى، وبلغنا الطبيب أنه السبب الرئيسي هو الدخان. واحد من أقاربي كان يدخن وتوفي فجأة من التدخين وعمره في العشرينات. اعلموا اخواني الطلاب ان ما لحق باقاربنا واحبائنا من اضرار في الصحه والروح سوف يلحق بكم لا سمح الله اذا لم تدركوا انفسكم بالاطلاع والابتعاد عن مصدر هذا السم المميت. لا شك أن النتائج التي سوف يجنيها الطالب عندما يمارس هذه العادة السيئة في مرحلة عمرية مبكرة لا شك أنها نتائج وخيمة لا يعلم مداها إلا الله سبحانه وتعالى. ولكن أنا أقول أنه من أبرز النتائج حقيقة التي أظهرت خطورة هذه العادة ما يتعلق بصحة الإنسان. الكثير من النتائج الطبية أظهرت يعني الفشل الرئوي، ضيق التنفس، الآثار السلبية على الجسم، الإصابة بالكثير من الأمراض التي قد تؤدي بالشخص المدخن إلى الوفاة. أوصل لكم وفي اختصار شديد حياتي ومعاناتي مع التدخين والشيشة والممثل رغم العظة والاهتمام أجريت لي العملية استئصال كامل للحنجرة والقصبة الهوائية والغدة الدرقية وعضلات البلع والعباد الصوتية، وكنت أفقد حياتي والآن لا أتكلم إلا عبر هذا جهاز التقاطب الذي ترون، ولا أتنفس إلا عبر هذه الفتحة في أسفل الحلق ولله الحمد والمنة. على كل حال أبتاه فقدك موجع أعياني وأقض جفني والأسى يغشاني وذاق قلبي. بالنسبة للشخص المدخن نفسه لازم يقتنع قناعة تامة بأن التدخين ده عادة مش سيئة، دي عادة تعتبر عادة محرمة. لازم تنشأ إرادة قوية عند الإنسان المدخن بأنه هو لازم يقلع ويقتنع بأن فعلا الدخان دون هيؤدي إلى مضار ومفاسد تضر صحته ضرر كبير جدا يعني. بالنسبة للمجتمع طبعا المجتمع مطالب بحاجات كتير قوي، أبسطها أن يكون في توعية في المدرسة، توعية في وسائل الإعلام المختلفة سواء المرئية أو المسموعة أو المقروءة. لا بد أن يكون في حملات توعية تتم من وقت إلى آخر، بحيث أن الطالب يحس أن البيئة كلها رافضة التدخين دون وبتحاربه فعلا محاربة جدية يعني. متى يأتي اليوم الذي نرى فيه بيوتنا ومدارسنا وأماكن عملنا وأسواقنا وفي كل مكان خالية من هذا التدخين الضار؟ ومتى تنتهي هذه الظاهرة من حياتنا حتى تبقى أرواحنا وأرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا في صحة وسلام وأمن وأمان؟ ومتى يحين الوقت الذي يعي فيه عقلنا ويدرك معاني الخطر الذي يكمن وراء هذا السم المميت؟
إذا ثبت أن التدخين قاتل فلا تكن أنت ابن الطالب أحد ضحاياه. ثبت للتدخين أضرار فأرجو الإقلاع عنه. التدخين ضار جدا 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 بالصحة. نصيحتي ليكم عدم التدخين. ليكن شعارنا من اليوم لا تدخين بعد اليوم.